ال social media كلها ولعت بعد الموقف المحرج يلي صار مع ليلى علوي قدام الجمهور. النجمة الكبيرة كانت عم تحضر افتتاح مهرجان البحر الأحمر، وكل العيون كانت عليها بسبب إطلالتها والفستان الفخم يلي لبسته. بس فجأة صار شي ما حدا كان متوقعه. ليلى كانت عم تمشي بكل ثقة على السجادة الحمراء، والكاميرات من كل الجهات عم بتصورها، وفجأة تعثرت شوي بالفستان وكادت توقع قدام الناس والمصورين. اللحظة كانت سريعة، بس الكاميرات التقطتها كاملة، وحتى تعابير وجهها تغيرت وصارت تضحك بخجل لتحاول تنقذ الموقف. الغريب إنه الجمهور انقسم وقتها. في ناس قالت إنه ليلى تعاملت مع الموقف بكل عفوية وخفة دم، وإنه هذا الشي زادها جمال واحترام عند الناس، خصوصي إنه ما ارتبكت كتير وكملت تمشي وكأنه ما صار شي. بس بنفس الوقت ناس تانية بلشت تنتقد وتقول إنه اختيار الفستان كان صعب للحركة والمشي، وإنه الموقف كان ممكن يكون أسوأ بكتير. والأغرب من هيك إنه الفيديو انتشر بشكل جنوني خلال ساعات قليلة، وصار ترند على كل المنصات،